السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع سيدنا رمضان؟ نتمنى تكونوا في احسن الاحوال يا ربي. نتوما كتشوفوا معايا الروينه الروينه، ولكن غادي نلبس الطابليه السحريه. تبعوا معايا الفيديو حتى الاخر ان شاء الله. وهاني نلبس الطابليه السحريه، خليكم معايا. الصراحة كيف كيبان لكم الكوزينة جمعتها، يعني كلشي كيعرف يغسل الماعن، كلشي كيعرف يمسح البوطه، كلشي كيعرف يرتب الماعن. قلت بلا ما نشارك معكم داكشي، نشارك معكم غير الاخر ديال الكوزينة. بالله انا جمعت الكوزينة وغندوز معكم البيت ديال الكلاس فين كنجلسوا كناكلوا كنتفرجوا. هذا راه في الصباح، راه صيفط الوليدات المدرسة وانا نشبر في الشغال. صراحة ما كايناش الخدمة عندي في الصالون. قلت علاش لي ما نبقاش ندير معكم فيديوهات، نبقى نشارك معكم كاع اليوميات ديالي، يعني الروتين اليومي ديالي وهذا الشيء اللي كاين. ونتمنى ان شاء الله يعجبكم الفيديو. ومن بعد ان شاء الله غادي نديكم معايا الكوزينة. يا اختي اليوم مول الدار قال لي بغيت طاجين، قال لي ضروري ديري لنا طاجين الفطور وهذا، وبغى مسيمنات معمرين. ايوا بغيت نشارك معكم هذا الشيء، ولكن راه الفيديو خفيف ظريف، ونتمنى ان شاء الله ينال الاعجاب ديالكم. صراحة راه l'aspirateur ما بردتش ليا القلب، خديت غير الشطابه هي باش كنشيت شيته نقية، كنشطب بها الطلامط وداك الفرتيت اللي كيكون وسميتو، ونشطب بها حتى الزربيه كيف كيبان لكم. لحقاش l'aspirateur خسرات ليا وخديت وحده، ولكن ما كتشطبش ليا مزيان. وهذه هي النتيجة. انا جمعت دابا بيت الكلاس، غنمشي دابا ان شاء الله ونشارك معكم الفطور. لحقاش خرجت ومشيت قضيت واحد الغرض وجيت وعاد بديت كنوجد في الفطور. درت طاجين على قد الحال، غير بشوية ديال سميتو اللوبيا والجلبانه وشوية البطاطا، حيت راكم عارفين رمضان ما كيتكلش الطاجين بزاف. درت غير الجهد اللي يتكل صراحة. وهذا بالاخص ملي بغى المسمن معمر، داكشي علاش انايا فضلت ندير غير الطاجين الصغير. ونتمنى ان شاء الله ينال اعجابكم الفيديو وينال اعجابكم الفطور خفيف ظريف، والهلا يخطيكم عليا. كي كيقول المثل، من القليل كنوجدوا الكثير. المراة الحادقه هي اللي كتعرف تسير دارها وتعرف تسير بيتها وتعرف كيفاش تطيب وكيفاش تنوع الطبلة ديالها. غير بالقليل كنديروا الكثير، وهذا الشيء اللي كاين. ومرحبا والف مرحبا عندكم عند اختكم حليمة، واللي يخطيكم عليا. واللي شاف الفيديو ديالي ما ينساش يضغط على زر like ويفعل الجرس فضلا وليس امرا. وانا شاركت معكم الطويجين ونتمنى ينال الاعجاب ديالكم، واللي يخطيكم عليا وبصحه فطوركم. يلا الفيديو الجاي ان شاء الله.